صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. نزل خلق صدق يدك بلغ طبع جعل فعل نور ذكر كسب إبلي رسل صحف ثلث سدس حرم ربع حمد خاطف مالكي تزيدي تجد جلج قتل سئل قرئ قمري كبار حشر أحدا مرضا عملا هدى قوى مسد ثمن سخط غلل فئة عنق نفع صمد غضب لعب أذن كتب درجة قردة علقات سفرات شجرة قطرة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم.